احنا دلوقتي مع اليهود في منطقة ايه؟ ثم رددنا لكم الكرة عليهم. ومتى تنتهي هذه الكرة؟ حين نعود ثانيا عبادا لله. فإن شئتم فأطيلوها وإن شئتم فقصروها، وادخلوا المسألة على أنها أمر ديني، ما تأخذوش على أنه أمر عربي ولا أمر سياسي ولا أمر حاجة، لا، ادخلوها إيمانيا إسلاميا، وذلك لا يكون إلا إذا كنا جميعا عبادا لله. فإذا كنا عبادا لله لن يتمكنوا منا. الله سبحانه وتعالى حينما يتكلم بقضية قرآنية لا بد أن تأتي القضية الكونية مصدقة لها. ولو استمر الأمر بدون كرة من اليهود علينا نحن، ونحن قد تفصينا عن منهجنا وأصبح كل يتبع هواه، كانت القضية القرآنية ما تنفعش. يبقى لازم حصل كده، لازم يحصل كده، يبقى ثم رد. ولذلك بعض العارفين الذين نعتقد قربهم من الله حينما أخبرنا بأن اليهود دخلوا بيت المقدس سجد لله، فقلنا أتسجد لله على أن دخل اليهود بيت المقدس؟ فقال نعم، صدق ربنا، صدق ربنا، لأنه إذا كان يقول وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة، أيكون دخول ثاني مرة إلا إذا كان خروج أول مرة؟ يبقى لازم يحصل كده. فكأنه هو بيحمد ربنا على أن قضايا قرآنه الكونيات تؤكدها. ثم رددنا لكم الكرة، برضو جت الكرة، مش كمنهم يهود ما نديلهمش الكرة، لا، ده كمننا مش عبادة لنا جت الكرة. نعم، ثم رددنا لكم الكرة عليهم. الكلام اللي بيخاطب اليهود. وشوف الدقة بقى، وأمددناكم بأموال، مش كده؟ أغنياء قوي بتوع المال هم، وبنين، كلهم في الجيش، وجعلناكم أكثر نفيرا. كلمة أكثر نفير دي لو انت بقى تقعد تحللها بالكمبيوتر زي ما بيقولوا تقول يا سلام. ما هو النفير؟ اولا النفير هو ما يستنفره الانسان لنجدته لان قوة ذاته قاصرة عن الفعل، تستنفره. طب وهم لهم قوة ذاتية لوحدهم ولا وراهم؟ يبقى اكثر نفير ولا لا؟ لان وياهم اقوى الدولتين العظميين. يبقى امددناكم باموال، صح، وبنين، صح، وجعلناكم اكثر نفيرا. ثم بعد ذلك يحكم الله قضيته ويقول والله يا يهود ان احسنتم احسنتم لانفسكم وان اساتم فلها. وهل تستمر الكرة يا ربي؟ لا. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم، كأن ربنا ادانا بشارة اننا برضه ايه؟ فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا. من اللي يسوء بقى؟ عبادا لنا، أكننا هنتنبه من الألم ونرجع عباد لله. وبرضه احنا نلاحظ كده ان البعث الإسلامي والوعي الإسلامي دلوقتي ابتدى. فلما هنكون عباد لله نقول ايه؟ فإذا جاء وعد الآخرة بعد الكرة لكم ليسوءوا وجوهكم. أشرف حاجة فيكم إيه؟ الوجه. ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة. الله، ده تاريخ واضح أهو. وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة. طب ده أنت في المرة الأولانية يا رب ما جبت سيرة المسجد ولا دخول المسجد. اقرأ كده: وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. خلاص. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. جاب سيرة المسجد. طب ما وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة. طب ده دليل على إن المرة الأولانية كان فيها دخول.
أم قال لك ايوه، ما هو الدخول كان في الامتداد الاسلامي في عهد عمر لما دخلنا المسجد، بس لما دخلنا المسجد مش نكايه في اسرائيل. ليه؟ لان المسجد في ايامها ما كانش تبعها، لانه كان تبع الدوله الرومانيه، فدخولنا في اول مره لم يكن نكايه فيهم، انما هو جايب المره الثانيه اللي هتبقى مين؟ فاذا جاء وعد اخرى بعثنا وعد الاخره، بعثنا ايه؟ فاذا ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه. يبقى الكره هتخرجنا من المسجد، وده اللي حصل ولا لا؟ الكره اللي لهم خرجتنا من مين؟ لكن هيجي وعد الاخره فنسوء وجوههم وندخل المسجد ان شاء الله كما دخلناه اول مره. وجاء بالمسجد هنا ولم يأتي بالمسجد هناك، لان دخول المسجد هناك لم يكن اذلالا لليهود، لانه كان تبع المسيحيه، تبع الدوله الرومانيه. وليدخلوا المسجد كما دخلوه اول مره وليتبروا ما علوا. الله، كأن هتمر فتره يبنوا ويعلوا فيه، امال هنتبر ايه؟ ولا مش بيقولوا وليتبروا ما علوا؟ هنتبر اللي علوه، تبقى لازم تمر مده يعملوا ايه؟ يبنوا. وهو ده اللي حصل ولا لا؟ وليتبروا ما علوا ايه؟ ما علوا تتبيرا. ان شاء الله احنا بقى في انتظار فاذا جاء وعد الاخره، وانتظار وعد الاخره في اذنه، ربنا عاملها وعد شرعي. ان عدنا عبادا لله كما كان في المره الاولى سنسوء وجوههم وسندخل المسجد كما دخلناه اول مره وسنتبر ما علوا تتبيرا. وقلنا من بعده، اي من بعد موسى، قلنا لبني ايه؟ اسرائيل اسكنوا الارض. اذا سمعت واحد يقول لك اسكن، يبقى يحدد لك مكان من الارض، انما يقول لك اسكن الارض، طب ما هو قاعد في الارض. انما يقول لك اسكن مثلا بورسعيد، اسكن القاهره، اسكن مصر، اسكن الاردن. فحينما يقول لك اسكن في كذا يبقى يحدد لك ايه؟ يحدد لك مكان السكون. انما يقول له اسكن الارض يبقى معناها ايه؟ معناها انهم سيظلون مبعثرين مقطعين في الارض امما، فمش هيسكنوا في حته محدوده، ما يبقاش لهم وطن قومي. وده اللي كان كل بلد فيها ايه؟ فيها شويه، والبلاد اللي هم فيها شويه دي يشكوا بايه؟ باليهود، ويتقلبوا عليهم ويقوم عليهم ده يقتل فيهم. ولذلك يقول الحق سبحانه: واذ تأذن ربك، اي اعلم، واذ اعلم ربك ليبعثن عليهم الى يوم القيامه من يسومهم سوء العذاب. اذا هم هيفضلوا خميره عكننه اليوم الايه؟ هي خميره عكننه، انما خميره اهاجه لمين؟ اهاجه للايمان، واهاجه لمين؟ للخير. فإذا وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض، وقد صدق، فإن الله قطعهم في الأرض إيه؟ قطعهم في الأرض أمما. طيب وبعدين اسكنوا الأرض، وهيفضلوا مبعترين كده ما لهمش وطن قومي. يقوم يجيب جنود من الجنود الباطل يقولوا لا نعمل لهم وطن قومي، ويبتدوا يعملوا وطن القومي هنا ولا أوغندا ولا مش، أو يستقر على أنهم يعملوا وطن في مين؟ في فلسطين، وعملوا لهم وطن. إحنا بنظن إن دي نكاية فينا. لا، إن الله يريد حين يريد أن نضربهم الضربة الإيمانية من جنود موصوفين بأنهم عباد لنا، ما يستطيعش الإسلام أن يجابههم في كل بلد من بلاد الدنيا، أي في الأرض جميعها، نبعت شوية هنا وشوية هنا. لكن إذا أراد الله أن يضربهم الضربة يقوم يجيب في عندهم فكرة التجمع. فإذا جاء وعد الآخرة اللي هي إيه بقى؟ ليسوءوا وجوهكم، اللي هي الأولى دي. فإذا جاء وعد الآخرة يعمل إيه ربنا عشان يجي بليسوء وجوههم؟ جئنا بكم لفيفا، يعني جمعناكم في حتة عشان تبقى الضربة موجهة لمين؟ لأن الإسلام ما يقدرش يواجه الإيه؟ العالم كله، ويروح يعمل حرب في كل بلد لهم فيها إيه؟ جالية، أو لهم فيها حارة، أو لهم فيها حي، أو إلى آخره. فإذا جاء وعد الآخرة اللي هي مين؟ اللي هي جت في الأولانية، فإذا جاء وعد الآخرة ليسوء وجوهكم. إذن ففكرة التجمع اللي نادى بها بلفور وأيدتها بريطانيا وأيدتها أمريكا وأيدتها الدول كل المعادية للإسلام دي عشان إيه؟ دي خدمة لقضية الإسلام. إيه الخدمة؟ إنه بعد ما كانوا مبعترين يسكنون الأرض جميعها ولا نستطيع أن نتتبعهم في كل الأرض، يقول لأن نجيبهم لكم هنا كلهم. جئنا بكم إيه؟
فإذا جاء وعد الآخرة اللي هي الأولى جئنا بكم إيه؟ جئنا بكم لفيفا.